ودلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم ظهرت حتى في البهائم والجمادات. فدخل حائطا لرجل من الأنصار فإذا فيه جمل، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حن وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم فمسح على رأسه فسكت، فقال: لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال: ألا تتق الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنك شكا إلي أنك تجيعه وتدئبه، أي تتعبه. ومن دلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم نبع الماء من بين أصابعه. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه، فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده في ذلك الإناء فأمر الناس أن يتوضوا به، فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه، فتوضأ الناس حتى توضوا من عند آخرهم. قال قتادة رضي الله عنه: قلت لأنس: كم كنتم؟ قال: 300. ومن دلائل نبوة النبي صلى الله عليه وسلم أن الجمادات كانت تحبه. قال صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث، وإني لأعرفه الآن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إلى جذع، فلما اتخذ المنبر تحول إليه فحن الجذع فأتاه فمسح يده عليه. قال جابر رضي الله عنه: فحن الجذع حتى سمعه أهل المسجد، حتى أتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فمسحه فسكن. قال الحسن البصري رحمه الله: يا معشر المسلمين، الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إلى لقائه، فأنتم أحق أن تشتاقوا إليه.